البنات ركزوا معايا مليح وسمعوني وتبعوا شا غادي نقول لكم. غادي نعطيكم الحلول تاع الكوارث اللي درتوها في هذا رمضان. Bon، كاين اللي دارت les mèches وخرجوا لها اصفر banane، هذيك روحي ديري 53 في لوغيات، 53 في لوغيات، ولا غسليهم بال silver تاع Miss Claire. كاين اللي خرجوا لها في ال orange، هذيك روحي ديري 9 11 مثلا، ديري اي حاجة في ال cendré، 9 11، 10 11، 10 11 plus 9 11. المهم اي حاجة فيها بعد الفاصلة ال 11 ديريها في شعرك، ولا ال 8 11، ولا خلطي ال 8 11 مع ال 9 11. المهم كاين اللي خرج لها مخلط بين ال orange وبين ال jaune banane، في شوية orange في شوية banane. هنايا ديري ال 8 12، ديري ال 11، ديري ال 53 plus ال 20 تاع لوغيات. ديري الا خرج لك الاصفر بزاف ديري ال 10 21 ولا 9 21، ولا خرج لك ال orange بزاف ديري 10 12 ولا 9 12. ولا المشاكل هادو كاع يحلهم ال silver تاع Miss Claire. راني نقول تاع Miss Claire، مانيش نقول silver واحد اخر. ال silver تاع Miss Claire هو اللي يتحكم في هاد الالوان المزعجة. Voilà، هادو هما الصحاب اللي خرج لهم les mèches مخلطين. وهادوك اللي مانيش عارفه انا اش غادي نقول لك، اللي ما يتعاودوش كاع، هادوك انا ننصحكم باش تروحوا تغطوهم بال 5061 خير لكم، parce que كاين وحدين اللي ça y est ce sont des mèches ratées، ما يتسقدوش ابدا ابدا ابدا. هادوك روحوا وحدوا اللون فوقهم، غطوهم ونوضوا مع الطريق باش تفوتوا العيد نيشان، ما تقعدوش خابطين دايرين شعر وخايفين الناس لا يشوفوكم. ايوا وش غادي نقول لكم، صحة فطوركم.